كيبقى اهم حاجة حققناه. كمدرب انا بغيت النتيجة والطريقه، احنا خدامين فيها. اعتقد انه في الاول، في ال10 دقائق الاولى، انه خصنا avec le but، c'est concentration، وهذه تنشير ليها واش تلعب قبل المباراه، باش ديما ماتشات تاع la Coupe d'Afrique، وكما كنقولوا programmé، كان عندنا les dernières 2 semaines كان شوية عامر، باقي ما شديناش هذاك le rythme تاع les matchs successifs. ماشي نقول لك ديال العام، ماشي نقول لك انه عياء، ولكن ذاك le rythme تاع les matchs successifs، لانه تلعب ماتش ومن بعد 3 jours هذا خاصك تعطي la même prestation، بحال كنا حنا باقي في هذاك الانتصار ديالنا ضد حافيه. ولكن على العموم رياجينا في deuxième mi-temps، surtout الدراري اللي دخلوا، وهذا تيعطينا واحد الدافع كبير زوين. علاش؟ لانه ديما تنشي واحد الحاجه، الاهمية تاع ال groupe، الاهمية تاع ال groupe، وحنا لاحظناها اليوم. كاين واحد الحاجة positive اخرى، انه les deux avants-centres ديالنا ماركاو عاوتاني. كما نقول لك، الانتصار mérité، حنا contents. دابا عندنا demain، après deux matchs، après 2 jours عندنا ماتش اخر، وكنتمناو ان شاء الله نكونوا واجدين المنتخب، الفريق تاع طنجه. كان حلم، كان حاجة اللي هو حلم ولات في الواقع. هذا تيرجع اولا لسيدنا، التدبير الملكي اللي حنا غادي نفتخروا به، وحتى الخبرة والعمل تاع السي فوزي القجع. هادشي خاصنا نذكروه. حنا كمغاربه مفتخرين. انا كمدرب، حنا كلنا تنديروا اليد في اليد بواحد الطريقة مباشرة وغير مباشرة باش نزيدوا بالكرة لقدام. لا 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 مدربين، لا صحافه، لا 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 جامعه. وهذا واحد الهدية لاي واحد عزيز عليا تطلع الكره في المغرب، وفرصه باش نطوروا راسنا. يعني الخبر كان زوين وكنفتخر به. دخلوني مزيان، الحمد لله. كنشوف الجمهور، كما قال المدرب، طريقة اللعب ديالنا يعني واضحة، ولكن باقي شوية النتيجة وصافي. لكن اليوم الحمد لله جبنا النتيجة، وعندنا sélection كبيرة، كتشوف كل واحد يقدر يلعب. الأهم شيء الحمد لله ربحنا اليوم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس. شكرا.